الوقت الحالي قليل ويبيعوا عصبانه. خويا مغني الباوي ancien فنانة، داخلها حطات وكي واعر في اللقطات. عندك سكيرانشي زعما من نوع اللي يطير، راه عند الغاشي طايح واعر وخطير، هاكا وما يفوتك شي سامح وقلبه كبير، يبحلو صنديد وما يفوتكش خويا حميد. في التسعين يا ودي كنا في التسعين، la nostalgie والوقت الزينة، نضربوها في التسعين، la nostalgie والوقت الزينة. هكا دار، ها دورها خويا دورها. يا غير الشبيبة خدامين دايرين التاويلا، هكذا تحدينا وتخطينا العراقيلا، حلت يدينا بيناها بالدليلا، شطارة والخدمة والفرقة ناشطة ديما. شبان ونضنا شمرنا على اليدين، فترة لمتنا مع خوتنا الفنانين، حيوا فرقتنا تاني قاع التقنيين، سبناها وضربنا ولسناها في التسعين. يا ولدي كنا في التسعين، la nostalgie والوقت الزين. يا ودي كنا في التسعين، la nostalgie والوقت الزين. Hamid, fils de bonne famille, trop classe, élégant, gentleman et surtout un grand artiste. Voilà, c'est Hamid. Allô? Oui, oui, j'entends. Ah oui, hein? Aujourd'hui, tu parles à النفقة. Mais je suis malade ou quoi? رسلت لك ديك النهار مع مهدية. Ah, c'est qui مهدية؟ مهدية دماسي. Ah oui, hein? كتسالك داتهم والمقرود. قلت لي ton fils il a besoin de مقرود جاب لي قلبه. رسلت لك قريوش كلاه ولا ما كلاش؟ ما خلاوهاش دي حاجة معسله. تونا في l'aéroport. OK OK passe-moi mon fils. زوزو passe-moi mon fils. Fais vite, Zouzou. Allô? Oui, mon fils. Comment allez-vous? Tu me manques, mon fils. Ah non, mon fils. Les grands mots, هادو ما تقولهمش ها؟ Passe-moi ta mère, passe-moi ta mère. Passe-moi ta mère. مختار مطمار ما تفلش. Passe-moi ta mère. زوزو. C'est la première et la dernière fois. Mon fils ما يروحش مع اختك هذيك فوزيه الخياشه هذيك. على داتا بريمارك. ها pourquoi داتا بريمارك؟ ها باش تخلي les enfants قد الحسا؟ راجل هذاك clandestin هذاك. زوزو. J'ai pas le temps, arrête de jurer, j'ai pas le temps. Aujourd'hui, c'est l'ouverture de mon projet. Le premier restaurant rond, indépendant et classe. Zouzou, respecte-moi, Zouzou. Respecte. مزيان فهمتي روحك تعطيني في وجهي. C'est le respect. حميد حميد حميد. جلالي Merci beaucoup, c'est gentil de vous part. Alors, جماعة كيما على بالكم فركة الريط فركة الريط حبابنا و les amis و les amis. Alors, حنايا restaurant تاعنا chic classe et sophistiqué et gastronomie. انا غادي نقل les Français، oui نقل les Français هنايا بال restaurant تاعي، ماشي ولا حاجة لازم تكونوا classe كيما انا، بدلوا عليا les tenues، لا تلبسوا غاية، الوقاية، surtout نيشان مدام، الوقاية الوقاية، وانا نقلشكم ونطلع لكم اعلامكم يرفرف، Châteauneuf هنا في السما ان شاء الله، صاي هذه هي. حميد يا درا تفاهمنا على الزكاة. ايوا عندنا الشيطان علاش بختها الزكاة هذا مازال ما حليش قولي لي على بختها تك نهار 100 فرقة الريط بختها هي قلعي بختها عيد حجمه منك هيا بنقولها لراجلك هيا طب انت جلالي هيا فرقة الريط. سمعنيش البيض هنا، البيض ما ينباعش هنا، نهرسها لك نهرسها والله نهرسها. فحم دروك عيد كبير، فحم دروك. جلالي هذا ما يطلعليش ببوش، يا شيطان علي العص الصوالحي. هي قلعني من والله ما نهرسها. كي ضحكي ضحكي ضحكي. عقل عقل كل مرة ديرها لي تقاري وتهرب، بصح والله ما زيد تقاريها هنا عندي. ها هي فيك، ها عقل على الوفيه. حبسي بنتي، شوفي ولي شوية marche arrière. شوفي سعفيني سعفيني، دوري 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 غير بشوية بشوية، دوري زور واقرا، زيدي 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 زيدي. ميرسي خالتي. شوفي بنتي مع خالتك الوفيه ما خصك والو، كاع ما تخافيش راني هنا. الله يخليك. قارعي بنتي قارعي، وراكي مقلقة؟ راني مقلقة شوية خالتي. ريحي. قلت لك انا سموني وفيه، انا هنا ال gardienne تاع هاد ال parking، نخدم غير روحي يا بنتي كاع ليل ونهار، ما كاش كاع اللي يعاونني، ما كاش اللي يعطيني حتى 200 دورو ولا يدخل لي petit pain في الدار. كيما بنتي هكا الناس شابين اللي حنوا فيا، هذا ما كان يا بنتي والله والو. بصح انا ما نخدمش غير على روحي، عندي واحد ولد خويا مريض مسكين، ما يسمع ما يشوف ما يهضر ما يتمشى ما والو، انا نخدم عليه نوكله ان شاء الله ما نلبسه. ما تبكيش معليش. عمتي انا مريض انا؟ عمتي ماشي قلتي لي ولد خويا مريض؟ هذا جاك normal. شوفي شدي دراهمك وقلعيه، واش طلبوا عليك انا؟ يا قلعي قلعي قلعي. non mais هذا الصوت مهابل هذا. يا روحي حامي شو انا هذا؟ عمتي عمتي خليني قادرك tu me respectes. صار هاك صار هاك صار هاك دلالي صار هاك. تكم روحك ضيعت لي 200,000 ضيعت لي خبزه خدمة تاع نهار. هاد الشدة شحال تسوى؟ 250,000 انا راني شاريها. اسمعيني عمتي غادي تقادر روحك واحد، انا ضيعت صغري معاك ولا نزوجك. انا براسك غير الزواج الليل. حبك ولدي ندير لك اللي تبغي. روحي parc، عطيها parc. حاضر. صحيت عمتي، tu me respectes عمتي. فتيحة. انزل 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 انزل. اسمع سي محمد، التليفون راه عندك. نعرف الشيطان بالك راه طايح في كاش جهة ولا الناس ولات ما تخافش ربي يسرق تليفونات في كل بلاصة. سبحان الله، باغي تقول لي التليفون ماش عندك؟ راني غير انا وصاحبي في اللوطو، صاحبي ما يخونني وانا ما نخونه، التليفون راه عندك. وين على بالك صاحبي ما بقاش الوقت في هاد الامانيه في هاد الدنيا، شبيه بالك انت خدمته راه عندك مخبيه تحتك. على بالك خويا مانيش باين نتقلق معاك، اجبد التليفون. تقلق؟ هيا تقلق ورا problème. اصبر اصبر اصبر، كي تقلق انا حبيت نقول تقلق، la tension السكر ما يليقش تقلق. هذه جا الغلطة تاعي، انا اللي جيت معاكم باش نونسكم باش ما يجريسيوكمش، كنت كاع جاي لوهران انا. تمشي مريض شوية خويا لا نعيط la police انا. اصبر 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 اصبر. عيط la police قول لهم راني صبت التليفون تاع صاحبي خلاص. ما لا والله ما راك راكبها في اللوطو. لا لا هذه القانون ما يسمحلكش. déjà راه عندي ال numéro تاعك هذا، وانا درت الحبس، على بالي بالقانون ما يسمحلكش تروح وتخليني هكذا في وسط الطريق ما كاين حتى واحد، او ما فيهاش هذه غير oublié، او لا لا. لا غير راح معليش. يا معليش. عليكم. السلام ورحمة الله. راكم en panne خويا؟ انا en panne واه، انا انت mécanicien؟ ماشي mécanicien بصح نسلك خويا، pas de problème. الصباح رانا نوضو فيها من باش تنوض démarreur راه دايرها. ماشي كاع problème هذا حبيبي، اسمح لي تشوف. الطوموبيل تاعك على بالي واش بيها. اسمح لي. اوه شاك باغي دير؟ خويا العزيز الموتور تاعك هذا ما فيه حد شيء، راك حابها تنوض ولا لا؟ لا راني حابها تنوض. اما نروح انت وصاحبك لورا طبعوا نستناكم ليكا. زمر زمر. طبع. شاولا هذا خيمة خضراء شاولا، ماشي قلت لكم ماشي دروك ماشي، غادي حبست عليا في دارتي فيستا ماشي دروك ضيعهم لي، زعما جماعة أنا l'ouverture تاعي ما تجيش غير هاك، ما تروحش inaperçue، l'ouverture تاعي حتى يجي يدشنها المسؤول، le responsable كبير في الحكومة، مسؤول كبير في الحكومة، voilà. شوالا انت وجه المسؤول الحكومة يجيك هنايا. طلقي الكوستيمه غادي طاشيني كوستيمه، عمتي هضر معايا وعطاني كلمة، il m'a appelé oui حميد oui مسؤول، جيني نجيك ما تواضع لله رفعه، انسان متواضع مسكين، غادي جماعة ال marché ولاد حومه هذيك شوفيها عمتي jamais عاونتني، اي elle m'a brisé le cœur، انت همي انت ماشي دمي انت، خليني منك طلقي اي كوستيمه ما تخربيش فيها، جماعة ما تحشمونيش، جماعة انا نبغيكم، جماعة غادي علىكم ديروني هكا علاه، انا الحومه غادي نشطها لكم، هادي اي السياح les touristes كاع يجوا هنا، مين يجي نتفاهموا ونروبلوها، c'est bon جماعة قسما بالله غيجي contre العديان. اسمع تدي لي parking وداير لي خدمتي مخسرها لي وداير لي السينما هنايا. Juste une journée, juste une journée. C'est bon سيدي احمد جيب فرد جيب فرد في دراستي. اروح على البهلول، انت غير اللي يجي يخرط عليك تحاسبه مسؤول، ها؟ وين راه هذا المسؤول؟ خضرة جاية ما توجيش costume تاعي و respecte-moi، انا j'ai la confiance totale في الحكومة، وهذا متواضع وغادي يجيني ويشرفني اليوم. J'ai un pressentiment, oui voilà. ها ولا جماعة، ها ولا جاي، ها ولا جاي، اوه جاي، هيا ضيع، حميها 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 حميها. والسلام عليه والسلام عليه والصلاة والسلام عليه الصلاة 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 والسلام. صاي بارك الله فيك على هذه الاستضافة، راني مأمن جماعة كبيرة. اليوم نضيفوك حليب وتمر كيما قلت لكم، وين راه حليب وتمر؟ يا كشفوني نسيتوني صح. Les amis زقال، les amis زقال جيلاني voilà الحليب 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 c'est moderne. لا لا حال ما نجيبناش. جيبي كازوز راك عارف انسان متصم بالعين. نعرف نعرف. هيا طارح زغنتات زغنتات كثر زغنتات زغنتات. بارك الله فيك والله راني حشمان والله. انا شوفوا انا متواضع، انا مسؤول كبير، واليوم بغيت ندير واحد الافتتاح غادي نحلوا المطعم لسي عبد الحميد. ميرسي تصفيقه تصفيقه تصفيقه. شكرا شكرا معاك، شكرا بارك الله فيك. وهذا هو اللي ضرب عليا وجاب لي l'autorisation. Maintenant je suis réglo. هيا زغرتات زغرتات. كتروني كتروني. زيدوا واحدة زيدوا واحدة. هيا روح بي، هيا خلع، هيا خلع، هيا. فهمك تاعي وراي. هات لك فهمك تاعي. انا مسؤول انا. طنقه طنقه. طلق المسؤول، هذا مسؤول كبير طلقه. هذا يخدم في la mairie، هذا يخدم يغلف نكاوي. فيها لا ما تحشمش على روحك انت مالك هكا. انا كنت نغلف نكاوي دوك الخضرين دوك داروا بيهم 100 قالوا لي غادي نطلعوك صاير. لا هذا يغلف نكاوي، غلف نكاوي هذا هو. وخلطه هكا دير لي تغلف النكاوي ولعبها انا مسعود. انا قلت لك ما يتهلاو فيا شوية انا. وانت يحقون تايق فيه بوخلده، وانا نعطيك les amis قال قلع بوخلده، قلع بوخلده تعقل فيها. واه واه تفرحوا. شوف فيا انت، شوف انت اليوم ديري الحفلة، اليوم ديري البايلي انت parce que انت تفرحي لي. راكي اي انا اليوم نحل المصلحة نتاعي، نحل restaurant. حميد اوه مامواتي، mon ami intime، mon beau، mon chocolat blanc، سكيلاتشي. أوه. سكيلاتشي بريد لعبها مسؤول كبير في العاصمة. Changement de style. تبغوا المسائل؟ جاو المسائل. بحكم الخبرة تاعي والتجربة بصفتي شيف، نتشرف اليوم باش ندشنوا الحانوت وال restaurant تاع خويا حميد. هذا restaurant chic. داير لي طابله تاع كيرنتيكا، جايب لي قرقابو والزغراتات. شوالا هاد السينما شوالا. شوفي عمتي، انت راكي تقريها لي، لا عندكم ما تضحكوش. هادي restaurant تاع عصبان، عصبان moderne، ما يدور لا في المصرى ما يديرك لا كولون لا والو، حاجة sophistiquée. وها ولا سكيلاتشي يقول لك انا عندي بزاف، انا عندي chaîne تاع les restaurants، انا عندي وحده في شلف، عندي وحده دخله تاع سيق، عندي وحده في غريس، وان شاء الله ان شاء الله prochainement عندي في العفرون والدخله تاع Alger ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. هيا يا جماعة، على بالي بني عديان، لا العديان غيره مني. نقول لك حاجة، هو يقول لك دمك هو همك، دمك هو همك، او دم هي همي. اي على العين ضربوا لي واحدة خيمة خضراء. ايوه بالبركة، كل شيء بالبركة. هاي شو هذا الرصاص؟ هيا قلع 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 قلع، معليش يعينوني، روح اخرج. هيا فركت الريط، فركت فركت. ابويا البومبات، البومبات عندي هنا، بومبات من لي صون والقرابيلا. فوتي انت، فوتي. هاي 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 حميد، وين سيكي؟ Restaurant classe ما صراش. انت artiste، انت تفهم، انت داير ومغرب وخاون، على بها تعرف هاد الصوالح. عجبتك مسؤول؟ وياك جات عليك مسؤول، عجبتني على بالك. حميد تبقى على خير، تحقني عيط لي. ساعة جلالي. حميد تليفون راح لي. تليفونه؟ داوه لي حميد، صاحبك اللي كان هنا دا لي التليفون حميد. خلاص شوف، ما تقلقش، الله غالب مسؤول، راك فاهم؟ هي تصبح بخير جلالي. بديت تخوني في صوالح الناس. كنخدم انا ونقلب لها الرحمة تاع هذا ال restaurant. هيا تصبحوا بخير. حميد صوالي هند قديمة تاع زمانه، في الوقت الحالي قليل ويبيع عصبانه، خويا مغني الباوي ancien فنانة، داخلها حطات وكي واعر في اللقطات. عندك سكيلاتشي زعما من نوع اللي يطيرا، راه عند الغاشي طايح واعر وخطيرا، هاكا وما يفوتك شي، سامح وقلبه كبيرا، يبحل وصنديد وما يفوتكش خويا حميد. في التسعين يا ودي كنا في التسعين، la nostalgie والوقت الزينة، نضربوها في التسعين. الشبيبة خدامين دايرين التاويلا، هكذا تحدينا وتخطينا العراقيلا، حلت يدينا بيناها بالدليلا، شطارة والخدمة والفرقة ناشطة ديما. شبان ونضنا شمرنا على اليدين، فترة لمتنا مع خوتنا الفنانين، حيوا فرقتنا تاني قاعد تقنين، سبناها وضربنا ولسناها في السعيد.